ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعرف ازاي نحفظ السلق بالخضره في الفريزر. طبعا للقلقاس، لو محدش عارف يحفظه ازاي في الفريزر علشان يطلع معايا اخضر بجد وتحفه، يلا بينا نشوف الوصفه بتاعتنا دي هنعملها ازاي. اول حاجه معانا ب5 جنيه سلق، كانت الواحده بجنيه. لقيت الواحده بجنيه صراحه، هي بتبقى اغلى من كده، فقلت اجيب ب5 جنيه يعني 5 ربط اخزنهم في الفريزر. وجبت 5 حزم خضرة اللي هم الشبت و5 حزم كزبرة. تمام، هقطفهم بقى وهنروح نشوف هنعملهم ازاي علشان خاطر نحفظهم في الفريزر. هنقطع الخضرة بالشكل ده، انا مش هاخد العيدان، انا هاخد بس الورق، وكمان الكزبرة هاخد كمان الورق. وبرضو السلق بناخد الورق مش بناخد العيدان، يعني الخضرة الشبت والكزبرة والسلق بناخد بس الورق مش بناخد العيدان، ما بنحطش بقدونس. تمام، بعد ما نقطفهم بقى بالشكل ده هنغسلهم كويس جدا جدا تحت المية، وهننقعهم كمان اهوت. انا نقعتهم في المية بتاع مرتين 3 عشان لو فيهم اي تراب لازق في الورق يطلع. وبعد كده هصفيهم واروح بقى ايه، حاطه صينية على النار وفيها معلقة سمنة كبيرة وشوية زيت. هننزل بقى بالكمية كلها بالشكل دوت. لو الصينية صغيرة معاكي مش اشكال، هو كل ده هيهبط دلوقتي في قلب الصينية وهيكونوا حبة صغيرين. هنقلبهم بقى من فوق لتحت، علشان هنفضل بقى نقلب فيهم بالشكل ده، وهم دلوقتي هيخسوا معاكي خالص، هيبقوا حبة صغيرين مش هيبقوا كتير خالص زي ما انت شايفة. يعني الكمية دي انا هقسمهم على 4 اكياس. الكيس مثلا اعمل معاه 1.5 كيلو قلقاس كده او كيلو قلقاس. طبعا لو احنا بنحب الخضرة كتير والسلق هنحط بس كيلو قلقاس، لو في العادي يعني يبقى 1.5 كيلو قلقاس. هتلاقي السلق والخضرة طلعوا نسبة مية بالشكل ده، تفضلي تقلبي فيها لحد ما المية ما تروح. بعد كده هنجيب شوية توم، يعني بتاع راس توم كبيرة كده، وكمان كام قرن فلفل اخضر لو انتي عايزة، لو مش عايزة خلاص. وبعد كده هندقهم، هنفرمهم ناعم، هنحطهم بقى مع السلق مع الخضرة، هنوسع عليهم كده. وبعد كده ننزل بالثوم بتاعنا مع الفلفل اللي احنا فرمينهم مع بعض. بعد كده هنقلبهم بالشكل ده. انا مش عايزة اللي هو ايه يعني يتحمروا زيادة عن اللزوم، احنا بنحطه في الفريزر مش هنحمره زيادة عن اللزوم. لو احنا هنعمله على طول بنحمره يعني ايه لحد بقى ما ينشف كده معاكي السلق مع الخضرة. يا اما تضربيهم في الخلاط مع شوية شوربة مثلا وتصفيهم عشان ما يبقاش فيهم زي شعيرات وكده، يا اما تضربيهم، يا اما تدقيهم بالهون. تمام، هنقلبهم حوالي 2 3 مع الثوم مع الفلفل الاخضر اللي احنا دقينه معاه. وبعد كده هنحطهم، هخلوهم يبرد، وبعد كده هنحطهم في اكياس ونحطهم في الفريزر. طريقة سهلة وبسيطة. هنعمل السلق معانا بالخضرة بتاع القلقاس وهيقعدوا معانا في حدود سنة. يعني انت لو عايزة تخزني في مواسم السلق والقلقاس هيقعد معاكي لحد رمضان، لو عايزة تطلعي منه في رمضان وتعملي بيبقى جميل جدا. بعد كده هنجيب بقى الاكياس بتاعتنا بتاعت التلاجة، هنفرده كده في الكيس. وبعد كده نحط طبعا الكمية اللي زي ما انت عايزة، يعني زي ما انت بتحبي بقى، مثلا تعملي 2 كيلو قلقاس 3 كيلو زي ما انت حابة، حطي الكمية بتاعتك. الكمية اللي معايا دي هتقضي معايا من كيلو قلقاس لكيلو ونص. تمام، هنعمل بقى حوالي 4 اكياس. ادي الاكياس اهي، حطيتهم بقى في طبق فل كده كلهم، يا اما تحطهم في كيس تلاجة كلهم عشان ما يتلخبطوش مع الخضرة او يتلخبطوا مع اي حاجة تانية، وتحطيهم في الفريزر. ما تنسيش تشتركي في القناة وتحطي لي اللايك لو الفيديو عجبك. مع السلامة.